lecteurs de réalité online, مرحبا بكم. اليوم معنا ضيف très spécial. نتصور سمعتوا بيه il y a une certaine période, il y a quelques années. C'est Amira, la pianiste, la musicienne, qui a représenté Tunis dans pas mal de compétitions à l'international, notamment à New York. Donc اليوم, dans cette rencontre, je نحاول نعرفوا شكون هي Amira, qu'est-ce qu'elle fait, quelles sont ses aspirations et ses passions. مرحبا Amira. Donc merci de nous recevoir. كنت نجم تحكي لنا quel était ton parcours, qu'est-ce qui a fait naître la passion pour le piano. شكون Amira, voilà. Pour عرفنا على le lecteur de réalité online justement. Amira Kneni, jeune pianiste tunisienne. بديت le piano à l'âge de 5 ans وحاليا عمري presque 20 ans. Donc بديت من الأول مع سي زياد المالكي وحاليا مع سي باسم مقني. En parallèle مع البيانو نقرا deuxième année cycle préparatoire intégré informatique électronique. Où je suis membre de l'orchestre symphonique de Carthage بقيادة le maestro M. حافظ مقني. Passion avec le piano, parce que là, quand on voit les vidéos, quand on voit tes performances, notamment lors des compétitions, qui fait chez la passion, est-ce que ça t'a été transmis de la part de ton père, comment ça, qui fait chez toi de la passion? La passion, pas ma transmission, mais la part de mon père, qui est musicien, هو يعزف على العود في صغره وحب معناها يزرع فيا أنا وأختي زاد الغرام هذايا. دونك دخلت على l'âge de 5 ans بديت نعزف في البيانو وكبر معايا الغرام هذايا لأن أنا ولات عندي أكثر لونفي باش نزيد نتعمق أكثر في الدومين هذا. Donc là, je m'en c'est une affaire de famille, quoi, le غرام tout ce qui est musique et tout cela. Oui, peut-être. Et Zed, tu as participé à pas mal de compétitions. كنا نجم تحكي لنا عليهم les compétitions avant. أول مشاركة كانت لي في كونكور انترناسيونال ملك جندلي à نيويورك اللي تحصلت عليه دوزيام بري في en 2016 ومشيت وقتها لنيويورك وصار الحفلة وين خديت البري تاعي. شاركت زادة في مسابقات في تونس في المستير وفي نابل في بن عروس واخر مسابقة كانت لي في لي جي ام سي en 2018 وين تحصلت على التنيت الذهبي في le JMC Virtuose. D'accord. Et sans doute il y aura d'autres, bon, t'apprends que la crise sanitaire, peut-être que niveau compétition mais il y aura d'autres rendez-vous اللي باش تشارك فيهم مستقبليا ولا حاجة؟ ان شاء الله هنا قاعده نحضر في الريبرتوار خاطر كي باش تدخل تعدي كونكور مش معناها خدمه نتاع شهر ولا شهرين تكون خدمه نتاع اكثر معناها نتاع عامين. توا قاعده نحضر في الريبرتوار اللي باش كيف يجيني الفرصه باش نشارك في كونكور نكون حاضره معناها. D'accord. Et حسب ما قلت لنا الباركور نتاعك tout ce qui est préparatoire وكل شيء. Et je pense que la musique te demande beaucoup de temps, beaucoup de travail. Qui fait تعمل pour avoir la possibilité de réconcilier une passion نتاعك. Après tout, donc il faut faire des études en même temps. Donc كيفاش تعمل هي كلها مسألة تنظيم وقت معناها كيف باغ اكزومبل كي نروح من القراية مانيش طول باش نمشي نقرا بيسكو كنت في القراية دونك نحاول نعمل ساعة ساعتين بيانو مني ساعة أنا باش نكسر الكادر نتاع القراية وننسى الستريس ونرتاح او ميم طون قاعدة معناها نترينا في البيانو اللي هو معناها يتطلب مجهود نتاع كل يوم وانترينمون معناها تاع minimum 2 heures par jour. D'accord. 2 heures, donc tu arrives à bien les pratiquer. 2 heures pour toi, c'est suffisant pour pouvoir avancer et ça marche. Est-ce que tu es arrivé aussi à composer tes propres morceaux? Je sais pas. Bon, à propos, c'est insuffisant. ديما يبقى ماهوش سوفيزون راهو خاطر كي نشوفوا البرا في اللي يعديو حتى ب 13 14 معناها في البيانو ديما معناها حتى نقولوا 2 معناها سي لو مينيموم اللي لازم نعملو. سينو ابروبو لي كومبوزيسيون لحنت بديت من التلحين من 2016 وحاليا نباشر في نقرا في الهارموني مع استاذي مسيو محمد مقني. D'accord. Et donc pour prochainement éventuellement composer tes propres morceaux et tout cela donc en termes de piano. Je pose une question bête mais c'est ça l'objectif. Je te dis tu as ton propre studio, c'est ça? En fait les objectifs نتاعي هو صحيح التلحين
وزيدا في البيانو فما دي معناها العبد يحاول ديما يقدم باش يحط بيان سور لوبجيكتيف. انا لوبجيكتيف نتاعي اني نكون بون هي كبيره شويه الكلمه مي كونسيرتيست بوركوا با ان جور، معناها عبد يحاول هذيك باش نحاول نخدم باش او ميم طون نكون كومبوزيتريس اي كونسيرتيست. داكور. باش نرجعوا للفوليوم تاع لي زوبجيكتيف و تي امبيسيون. Actuellement, tu as une page Facebook, actuellement tu as une chaîne YouTube également. Donc, d'après ce qu'on a vu, tu essaies d'être présente. Donc, tu comptes développer, c'est-à-dire tu comptes mieux te faire connaître à travers les réseaux sociaux. Qu'est-ce que tu as en tête pour que tu puisses mieux faire connaître tes créations justement. Je trouve la stratégie d'axe, si je peux dire. كيما نعرفوا توا البيريود هذيا نتاع الكوفيد دونك نقصت لنا من الكونتاكت مع البوبليك اللي خلاتنا معناها من في الكونتاكت هذيك هو لازم يكون ديما موجود مع كسوا لي ميوزيسيان ولا اي ارتيست. دونك جاتني الفكره باش نعمل باج فيسبوك و بلوتو ان ايفينمون زاد اللي سميتو لو ميركودي ميوزيكال اللي انجاجيت روحي مع كسوا مع روحي ولا زاد مع البوبليك اللي كل ميركودي نهبط ان انregistrement دو 2-3 مينوت. دونك كيك باش نلقى روحي ديما اون كونتاكت مازال مع البوبليك باش زاد حتى البوبليك يقعد معناها في اللاغير بونسي نتاعو اللي عندنا مازال فما ثقافه مالغري معناها الوقت هذايا الصعيب اللي نعيشو فيه. Donc c'est chaque mercredi, tu penses sûrement à faire d'autres, si tu as le temps, tu as tes études en parallèle comme tu l'as dit, mais sans doute que tu penses à faire autre chose hormis ces mercredis-là. عندك أفكار أخرى تحب تطبقهم ولا حاجة؟ أنا بديت بالإيدي نتاع ميركودي ميوزيكال، بديت نعزف أون سولو، مي في البروغرام إن شاء الله كيف معناها نزيد أكثر خبرة في الدومين نتاع الفيسبوك هذايا باش نحاول نولي ندخل معايا دي ديو ولا دي تريو كل مرة معناها نوع باش ما يقعدش معناها المتلقي يلقى كلشي في بيانو برك، خاطر كيف نعملوا المارياج بين بيانو فيولون ولا معاه نزيدو فيولونسيل ولا حتى شون باش يحس معناها ان برودوي يبدا ريش اكثر. Et en tant qu'artiste, je pense que comme tous les êtres humains, si je peux dire, tu as un artiste que tu t'inspires le plus. Si on peut se poser la question. Bon. À part ton père. Ça dépend من شنو je m'inspire. كان في الخدمة je m'inspire من بروفيسي باسم مقني، خاطر أكثر مثل عندي وقدوة اللي يخليني معناها نزيد نخدم أكثر فوالا معناها كان في التلحين بون سا ديبون برشا دي كومبوزيتور اللي جو مانسبير منهم. يمكن نذكر تشيكوفسكي اللي نحبو برشا، شتراوس زادا يعجبني، دونك هذوما اللي ديما نميل لهم أكثر. C'est excellent. Tes objectifs, tes ambitions, qui t'aiment dire brièvement. Donc après tout ça, si on parle à moyen et long terme, شنو ما أهدافك؟ que ce soit en termes de musique ولا حتى في قرايتك، شنو أهدافك جينيرالمون؟ بون ا كور تيرم هو توا نحاول اني نكون ديما اكتيف في الساحه الفنيه، نحاول اني ديما زاده ابار اللي قاعده نقدم فيه مع البوبليك اني الخدمه مع روحي زاده كو سوا تكنيك اللي هو ما يشوفوش البوبليك هذاك وهو اللي باش يقويني، هذاك نحاول اللي قاعده نخدم عليه اكثر. و ا لون تيرم بون بويسك انا توجهت في الانفورماتيك باش نعمل بعديك سيكل انجينيور انفورماتيك و ان ميم طون مع قرايه الموسيقى باش نحاول معناها نلقى ان مارياج بين الزوز حاجات هذوما اللي تنجم تعاوننا احنا كو سوا لي ميوزيسيان ولا لي زارتيست باش تسهل لنا الخدمه. معناها كيما نعرفوا الانفورماتيك توا معناها اللي قاعدين عايشين فيه كل الانفورماتيك، دونك علاش ما ندخلوش زيد الموسيقى في الانفورماتيك؟ فوالا دونك كيفاش نجموا ندخلوها وين مثلا نجموا نشوفوا الانتيليجنس ارتيفيسيال باش تدخل في الار في الكرياسيون. اسكو بون انت مازال كي بديت السيكل تاعك مازال في البريبارات لا كيسيون كمان مثال با سوسي كوم سا va te préparer. اسكو نجموا نهار نشوفوا l'intelligence artificielle capable de créer des créations aussi sophistiquées كيما les grands artistes. Bon. Est-ce que tu veux concilier les deux? Oui. Bon, أنا نعطي peut-être exemple اللي توا عايشينه معناها. قبل ما كناش نجمو نكتبوا لي بارتيسيون افيك دي لوجيسيال، توا معناها مع لي لوجيسيال اللي تصنعوهم ولينا عندنا بوسيبيليتي اكثر باش نكتبوا فيه باش نسمعوا اصلا معناها باش نسمعوا البرودوي نتاعنا بانغيسترمون اوركستر. هذه حاجه من الحاجات اللي ديجا عندنا. ا لون تيرم اللي نخمم فيه بون مانيش باش نخمم اللي يوصل للانتيليجنس ارتيفيسيال هي تكومبوزي موزيك، خاطر ديما
ما نحبش برشا البوان هذايا خاطر ديما نحس الكومبوزيسيون فما ابار اللي معناها مش حاجه نتاع اورديناتور باش تخدم، فما روح اللي لازم تعطيها وفما الطابع نتاع كل ارتيست اللي يعطيها فيها اللي هي ما تنجمش. ديما نحس اللي ما تنجمش نعطيوها بالانتيليجنس ارتيفيسيال حاجه كيما هكايا. مي بوتيتر نخمو معناها نخمم في حاجات اللي يصعبوا علينا توا ولا اللي حاجات اللي تاخذ الوقت اللي ديك نحاولوا نخدموها بالانفورماتيك باش تنجم تعاوننا نهار اخر. يعني ديما نحاولوا احنا نسهلوا الخدمه نتاعنا. On espère bien, on verra. De toute façon, même si ce sera difficile pour une machine de composer, en tant que jeune étudiant, en tant que jeune artiste surtout, en tant que jeune Tunisien, comment tu évalues la situation de ta bled en quelques mots? Bon, sans entrer dans la politique, bien sûr. نحاولوا احنا باش ديما نغزو الكاس المليان، معناها نشوف اللي فما عندنا برشا دي زارتيست دي جون كيفي موجودين برشا راهم. بتاتر المشكل الصغير اللي ما فماش انكادرومون وما فماش برشا تشجيع. دونك نحاولوا معناها كي نشجعوهم اكثر ونعطيوهم التأطير اللي كيما نشوفوه لبرا مش كيما لبرا حتى معناها فما مينيموم باش معناها نزرعوا الثقافه في لي جون الكل وهذا باش يكون عنده معناها تأثير كبير في المجتمع نتاعنا. فوالا اي نختموا ton message للتوانسه اللي نحن حطينا عليك. Quel est ton message en quelques mots? Un rêve auquel tu crois, pour améliorer les conditions de notre pays. Mon message نتوجه بيه بتاتر لي جون اللي كيف معناها في عمري، نحب نقول لهم معناها صحيح القرايه هي حاجه باهيه برشا وهي معناها المعون نتاعنا واللي باش نجم معناها واحد يضمن بها حياته، اما ماهيش وحدها هي تكفي. لازم معنا كولتور ولا سبور ولا حاجه اللي تخليك معناها ترتاح شويه من القرايه، حاجه اللي تخليك تنسى تبعد على الكادر هذاك. خاطر انا توا عايشه في الكادر اللي خاطر الكوفيد دونك عايشه كلشي قرايه توا معناها نقصوا برشا كسوا لي سبيكتاكل ولا دونك نحس بروحي كلي ليفيكتيف نتاعي حتى في القرايه قاعد ينقص خاطر مانيش لاقيه ليكيليبر نتاعي. دونك انا نحاول هكايا ندعو لي جون اللي في عمري باش يعملوا اون اكتيفيتي اون باراليل مع القرايه نتاعهم واللي هي باش تساعدهم باش يلقاو l'équilibre interne. C'est clair. Bah, merci de nous avoir reçus, merci pour toutes ces confidences. On cherche dans Choufouk dans des grandes compétitions. Merci. Que ce soit Guinée ou Très bonne soirée et bonne fête de fin d'année. Merci Rachik.